السلام عليكم ورحمة الله أخواتي العزيزات، كديرين بخير؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة إن شاء الله، وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو هذا. إذا إن شاء الله اليوم غادي نقدم لكم وصفة طبيعية أو علاج طبيعي فعال للسعال، ألم الصدر، ضيق التنفس، نزلات البرد، وكذلك كتساعد على طرد البلغم، وهي مفيدة للصغار وللكبار. إذا وصفة طبيعية رائعة كتكون من عناصر طبيعية مفيدة، بما أنه نحن في فصل الشتاء، فكيف كتشوفوا بزاف ديال الناس كيعانيو من هاد النزلات ديال البرد، فهاد الوصفة ان شاء الله راها مفيدة وفعالة في علاج الزكام. اذا خليكم معايا باش ان شاء الله نعطيكم المكونات وطريقة الاستعمال ديال هاد الوصفة هادي. اذا المكون الرئيسي في هذه الوصفه كيف كتشوفوا معايا اللي هو التين المجفف او الشريحه كيف كنسميوها عندنا في المغرب. اذا كنحتاج واحد الكميه على حسابكم نتوما وشحال بغيتو. غادي نحتاجو الثومه، وغادي نحتاجو زيت الزيتون. اذا بالنسبه للحلبه واكليل الجبل او اليزير والخزامه، القرنفل، السانوج، اذا هذه كتبقى منسمات غادي نوريكم كيفاش غادي نستعملهم ان شاء الله. اذا غادي ناخذ الشريحه ديالنا وغادي نفتحوها هكا كيف كتشوفوا معايا من الوسط. اذا كاع هذوك الحبات اللي عندنا غادي نفتحوهم بهذه الطريقه، ومن بعد ان شاء الله غادي نقسموا او غادي نقشروا الثومه حتى هي، وغادي نقسموها على جوج، وغادي نبداو نوضعوا كل نصف ديال الثومه في هاد الحبات ديال الشريحه. اذا خليكم معايا باش تشوفوا كيفاش حضرتهم. من بعد غادي ناخد كسكاس وغادي نوضع فيه هذوك الحبات ديال الشريحه كيف كتشوفوا معايا. غادي نرتبهم، وقبل ما نشعل النار عليهم غادي نضيف القدر ملعقه ديال الحلبه، فهي غنيه عن كل تعريف، مفيده بزاف للصحه ديالنا، كتطرد كاع السموم اللي كتكون في الجسم. كنضيف ايضا بعض المنسمات كاليازير، الخزامه، الزعتر، سانوج، حبات من القرنفل. فهاد الاعشاب مفيده ومفيده جدا للصحه ديالنا ولصحه وليداتنا. من بعد كنضيف لهم كاس كبير هكا ديال الماء
باش هذيك الشريحه ديالنا تبخر مزيان وطيب لينا مزيان كيف كتشوفوا معايا. من بعد غادي نوضعها فوق النار، غادي نغطيها ونخليها تقريبا واحد 15 دقيقه، ونبقى مره نقلبها هكايا ونشوف اذا كاينين شي عناصر اللي حبات اللي طابوا، كاين اللي باقيين قاصحين شويه كنزيدوا شويه ونخليوهم حتى يطيبوا لينا مزيان يتبخروا مزيان. اذا بالنسبه للناس اللي كيعانيوا من ضيق الصدر، من الكحبه، من السعال، من الزكام، فكنصحكم تستعملوا هذه الوصفه، فهي رائعه جدا. وايضا حتى الناس اللي ما مرضش ممكن انهم يستعملوها كواقي، فهي مفيده جدا وطبيعيه كيف كتشوفوا معايا. فالمكونات ديالها طبيعيه كلها، مفيده للصحه ديالنا وللجسم ديالنا. من بعد ما طابوا لينا هذوك القطع ديال الثومه مزيان وسط هذوك الحبات ديال الشريحه، انا غادي ناخذ قنينه زجاجيه وشي قرعه ديال الزاج اللي غسلتها وعقمتها وقبل نشفتها مزيان. غادي نوضع فيها هذيك الشريحه ديالنا كيف كتشوفوا معايا. اذا من بعد كنضغط عليها هكذا بالشكل كيف شفتوا معايا، وغادي نضيف عليها واحد راس ملعقه صغيره ديال الزعتر اللي سبق وحكيته هكذا بين ايديا، فهو مفيد جدا لهاد النزلات ديال البرد. وغادي نضيف لها زيت الزيتون. إلا حسيتي بألم أو ضيق في الصدر، في التنفس، ارتفاع درجة الحرارة، ألم في الرأس، في الزكام، البلغم، الكحبة، السعال، فهاد الوصفة علاج قوي البنات. كنصحكم أنكم تستعملوها، سواء الوليدات الصغار سواء الرجال النساء، فهي وصفة رائعة ومفيدة طبعا بفضل الله عز وجل. فهي النتيجة ديالها مبهرة، وفي 3 أيام ممكن أنك تشوفي الفرق إن شاء الله. هاد الوصفة غادي تخليوها 3 أيام في مكان مظلم على ما تجانست العناصر ديالها وتلقات مزيان مع بعضها، ومن بعد غادي تبداو تستعملوها إن شاء الله. دمتم في صحة وراحة إن شاء الله. كنتمنى فيديو اليوم ينال الإعجاب ديالكم، ما تنسونيش من التعليق والاشتراك والإعجاب. دمتم في رعاية الله، إلى اللقاء.